عليكم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. اهلا فيك عمي. عمي بتشرف اطلب ايد بنتك على سنة الله ورسوله. عمي ليش، وين شفت بنتي انت؟ والله عمي شفتها في راح تكب زبالة شفت. شو بتشتغل انت عمي؟ والله عمي بشتغل تهريج ميامي. والله يا عمي مالك نصيب عندنا، وانت اكيد سمعت صار في عندنا بيارة وصار في عندنا طاقات شمسية، واكيد هسه شغلك انت داقر. خالص عمي انت مالكش نصيب عندنا، الله يعطيك. يلا يلا تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام، يا حيا الله، اهلا وسهلا. في مجال اشرب عندك فنجان قهوة؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، تفضل، اهلا وسهلا. عمي أنا جاي أطلب إيد بنتك على سنة الله ورسوله. ليش عمي شو تشتغل أنت؟ احكي لنا عن حالك شوية. والله يا عمي بشتغل منتف الدجاج حاليا. والله يا عمي شغلك كويس، بس مش دايما. هو أنت لو إنك جاي برمضان يعني بنفكر بالموضوع شوي، وأنت بتعرف اليوم عمي العالم طفرانة ما معها تاكل لا دجاج ولا كماج، فيا عمي مالك نصيب عندنا. لك عمي أنا عارف إنك أنت جاي تطلب إيد بنتي، باختصار احكي لي شو بتشتغل، وبعدين شو هالسلك هذا اللي لابسه أنت؟ معلش شيله لأنه مش عاجبني والله. والله يا عمي بشتغل حرامي والأمور بخير الحمد لله ماشي الحال. حرامي؟ ايه حرامي كويس. وبشو مختص لك عمي أنت بالسرقات؟ والله يا عمي حسب الموسم، طاقات شمسية، شفاطات، مواتير، بطاريات، وأحيانا قناني غاز. والله يا عمي مالك نصيب عندنا، شغلتك خطرة ومعرض أنت بأي لحظة أنك تنكمش، فمالك نصيب عندنا والله. يعني خلص عمي نقطع الأمل، ما عندناش نصيب؟ ما فيش نصيب عمي، الله معك. يلا السلام عليكم. الموبايل، الموبايل، هي هي. والله جايين نطلب ايد بنتك المحروسة لابننا. وشو بيشتغل ابنك؟ والله ابني بكندا. وتجيب القهوة لعمتك يا بنت. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، حيا الله يا حيا الله. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، قمر قمر. وما بدك تعرف اسم العريس؟ لا لا لا، ما في داعي، ما في داعي. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.